ازيكم يا حبايبي؟ النهارده ان شاء الله هنخزن الاستفندي بطريقه حلوه قوي. ممكن نخزنه بره التلاجة بس في مكان بارد. قشرته كده واحطه ببطرمان ازاز نضيف مغسول بميه سخنه. وبعد كده هنزل عليه بميه سخنه كده زي ما انتوا شايفين. وحلو قوي، طعمه مش بيتغير، وبتطلعي منه تكليف اي وقت عادي. وبعد كده بعد ما حطيت الميه السخنه هغطي البطرمانات، مش هقفلها، هغطيها بس بالغطا واسيبه كده 10 دقايق. وبعد كده هاخد الميه نفسها اللي في البطرمانات واحطها تاني عشان هغليها على النار. بعد كده لكل بطرمان زي ده هحط فيه معلقتين سكر كبار، دي هتكون مادة الحفظ بتاعته. بعد كده هجيب الميه، طبعا انا خدت الميه غليتها وهحطها على البطرمانات اهي زي ما انتوا شايفين. متخافوش، مش بيتهري ولا اي حاجه، بيفضل سليم زي ما هو وجميل جدا، ويفضل معاكي يعني من السنه للسنه. وبعد كده هغطي البطرمانات بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده. انا هغطيها كويس بالميه. وهقفلها كويس، هقفلها كويس قوي. وبعد كده هعمل الحركه دي عشان ادوب السكر مع الميه. شايفين لونه جميل اصلا، وهيبقى حلو قوي وهيبقى طازه، يعني كأنك مشتريه برضه. وهغطيهم بفوطة كده ولا اي حاجة وهسيبهم يبردوا خالص. وبعد كده احطيهم في المكان اللي يريحك، يا اما بره التلاجة بس يكون مكان بارد، يا اما جوه التلاجة. انا المطبخ عندي سخن، بحطهم جوه التلاجة عادي.